دونك باش نبداو اول حاجه الناس الكل اللي عندها اس بي اس باش نبداو معناها اول ايتاب باش نعملوا اي ترافاي دونك ستاتستيك هو لا سيزي دي دوني بيان سور. دونك اي واحد بيعمل تيز ولا بيعمل ارتيكل ولا حاجه دونك عندك une base de données عندك سوفون فيشيت ولا حاجه اللي من بعد on va saisir les données à la SPSS. Donc باش نبداو ديجا نشوفوا comment on peut faire la saisie à la SPSS. دونك الناس الكل باش نحلوا اس بي اس اس. كان في اي وقت نجموا توقفوني باش كان عندكم اسئله. اوكي دونك حلوا اس بي اس اس الناس الكل. ما تحلوا حتى في شيء معناها حلوه. الناس الكل عندها الفنتخ هكا ولا ليه؟ باهي كان قال لكم جاتكم فنتخ اخرى حطوا نوفيل باز دو دوني ولا حاجه هكا. باهي دونك كيما كي نحلوا اس بي اس اس باش نعملوا فيشي جديد اون جينيرال فما دو فيو نجموا نتنقلوا بيناتهم هكا. دونك il suffit de cliquer فما vue de données ou vue des variables. باش نفسروا مليح vue de données هي تابلو كيما مثلا تابلو اكسل. الجماعه اللي عندهم يستعملوا اكسل هو اللي فيه لي دوني بروبرمون ديت. وفما vue des variables اللي هي الفيو اللي فيها لا ليست دي فاريابل وكل فاريابل شنو لي كاركتيرستيك لي بروبريتي نتاع الفاريابل هذيك. داكوردو اون جينيرال ننصحكم ديما باش تبدا خدمه نظيفه نبداو ديما بالفيو دي فاريابل. اون ديفيني لي فاريابل من الاول ومن بعد اون فا سيزير لي دوني. ما عمركم لا تعملوا سيزي دي دوني قبل ما تعملوا فيو دي فاريابل خاطر كي تعمل انت مثلا اون بو سيزير راهو هنا مثلا نكتبوا لي جي من بعد لو تيب دو فاريابل لو تيب معناها اكزاكت دي فاريابل نجم يكون غلط خاطر يحطه هو وحده اوتوماتيكمون. نجم يكون ماهوش التيب اللي حشتنا بيه وفي لي زاناليز ستاتستيك معناها يصيروا برشا اغلاط. اوكي دونك لازمنا ديما نبداو بالفيو دي فاريابل. بي اوكي اوكي دونك هنا في الفيو دي فاريابل كيما قلت لكم سي ان ليستيك دي فاريابل اللي باش نستعملوهم الكل. اوكي دونك نحطوا ديما لو نون دو لا فاريابل. هنا تلقاو لو تيب دو لا فاريابل تنفسركم شنو معناها. هنا لا لارجور تنفسركم شنو معناها ديسيمال. دونك باش نبداو مثلا اون فا سيزير اون باز دو دوني اللي هي بريسك اسي ستاندار معناها اشتر لي باز دو دوني فيهم باغ اكزومبل لا فاريابل. Donc la première variable souvent مثلا numéro voilà donc هو numéro de dossier ولا numéro de la fiche ولا حاجه كيما هكا. deuxième variable مثلا باش نستعملوها في الباز دو دوني نتاعنا هي âge بعدها sexe par exemple بعدها نحطو niveau d'études مثلا بعدها باغ اكزومبل باش ناخذو غليسيمي مثلا. اوكي دونك il suffit هنا تكتبوا جوست لي نون دي فاريابل ومن بعد اون فا ديفينير مع بعضنا لي تيب ومن بعد لي زوتر بارامتر اللي في الفاريابل نتاعنا. اوكي دونك لا بروميير ايتاب نسميو لي فاريابل نتاعنا ومن بعد pour chacune des variables باش نشوفوا شنو هو التيب نتاعها. داكوردو باهي باهي اسم الفاريابل ما لازمش يكون فيه اسباس. دونك استعملوا كيف هنا هكاكا ماجوسكول واحد باش تنجم تقرا ولا اما لي تيري بالميت.
بس الناس الكل فاهمه حتى تو ولا لا؟ تعرف معناها تعرف باش قاعدين نعملوا ولا فما شكون ماهوش فاهم ديجا باش قاعدين نعملوا؟ لا تعرفش. En fait, الفكره هي انه باش تعملوا اي ايتود، الجماعه اللي عملوا ديجا اون ايتود تيز ولا حاجه اخرى ولا اون جينيرال تعرفوا ولا شفتوا الناس تعملوا ايتود، فما اون جينيرال دونك كيما تري سوفون فما كيما اون فيش تعمرها فيها لي فاريابل لي دوني اللي حاجتك بهم، بعد باش تعمرهم لي باسيون الكل. مثلا certainement فما نيميرو دو دوسيي، فما لا لو سيكس، نيفو d'études، et puis فما en fonction de l'étude, plusieurs variables possibles. D'accord? On va les variables, donc bien sûr, nous avons les fichiers, nous avons les patients. Donc, comme le Canva, le Canva, il est tout marrant pour l'Europe, nous avons les SPSS, nous avons les statistiques. Donc, il faut que en fait, la création même de Canva, normalement, nous avons تشوفوا كيفاش تشوفوا مع بعضنا كيفاش تخمموا كيفاش créer le Canva هذايا en fonction des propriétés مع بعض des statistiques اللي باش نجموا نعملوها. اوكي نقول لكم بعد كيفاش. اوكي دونك حطينا جوست لي نورم تاع لي فاريابل سميناهم نيميرو شنو هما لي تيب دو فاريابل اللي تعرفوهم؟ فماشي شكون يقول لي خاطر توا on va définir les types de variables. Les types اللي في SPSS ماهمش les vrais types de variables. نقول لكم بعد كيفاش. Donc, nous, les types de variables, une variable en général. Donc, on a deux grands groupes. On a des variables quantitatives et des variables qualitatives. Okay? Est-ce que. Je crois qu'on variable, je crois qu'on peut pas la variable, on le est-ce que quantitative ou la qualitative? Là, je ne sais pas. Le sexe changé. Glycémie. Score de Glasgow, voilà. En fait, une forme de variable quantitative continue, comme vous l'écrivez. En fait, les statistiques font ma part une variable quantitative continue, اللي هي échelle مثلا الجليسيمي. مش معناها continue، معناها لازم نحسبوا لها moyenne، لازم نحسبوا لها ريكارتيف، نجم تاخذ أي فالور في وسط انترفال معين. معناها لازم نحسب الجليسيمي بتاعو 1,2، 1,25، 1,32، كل les valeurs كلهم très différents où les distances entre les valeurs sont les mêmes. يعني الفرق بين 1,1 1,2 هو بين الفرق بين 1,2 و 1,3. إذا كان معناه une vraie variable continue. فما سكور دو جلاسكو مانيش متأكد أنه الفرق بين 4 و 3 هو بين الفرق بين 14 و 15. فاهميني ولا؟ ما فماش ما نجموش نقولوا لو سكور دو جلاسكو موين. لا موين تاع سكور دو جلاسكو ما تصيرش. ما تحسبش نورمالمون. Les distances entre les valeurs ne sont pas égales, ne sont pas les mêmes. Et avec ça donne une variable quantitative discontinue, voilà, discrète. Donc, il y a variable continue, il y a variable quantitative, mais je continue, mais je échelle, ou vous statistique, qui parle mal, dans une variable continue. D'accord? Donc, les variables qualitatives, on va dire, est-ce que, peut-être comme l'âge, par exemple, peut-être comme maintenant, c'est le niveau d'études. Comme ma part, il y a des variables quantitatives, qualitatives, comme des variables quantitatives, par exemple, niveau d'études, là, je prends un alphabet primaire, secondaire, comme qualitative, comme des variables qui m'a le sexe, par exemple, les qualitatives, voilà, par exemple, le groupe malade et moi, on peut statique, c'est-à-dire que ma famille un ordre
que suivent les variables, les valeurs de la variable. D'accord? Portez la première forme, c'est une variable nominale. Portez une forme ordre, c'est une ordinale. Là, je vais attirer des types de variables ordinales, des exemples de variables ordinales. Vous déduisez un score, ça dépend. Quel nom qui m'adresse par exemple? Donc, un score, par exemple, voilà, les cancers, stade 1, 2, 3, par exemple. C'est une variable. Par exemple, les stades, avec classification par cancer, est-ce que c'est un stade 1, 2, 3, 4? Est-ce que c'est une variable quantitative discontinue ou à la ordinale? Vous voyez, quantitative discontinue. Est-ce que le chiffre, voilà, en fait, je ne pas le chiffre, je ne stade 1. Normalement, on ne laisse pas de marcher de variable, il y a juste l'espèce, juste le format sur lequel on a écrit la variable. Mais le type de variable, nous, le test statistique correspondant. Ça dépendra de la façon dont on écrit la variable. Là, je vais vous dire, par exemple, âge, sexe, par exemple, sexe, en général, je ne sais pas comment on va se faire un c'est une il ne faut pas que je fasse un numérique ou quantitatif. Là, je vais vous faire qualitatif ou il y a numérique. مثلا l'âge, là je prends âge 0, 1. هي بديتها خط masculin, féminin مثلا، فما même si يقرا formal عدد. Le fait انه عدد ما يقولش انه variable quantitative. ما عادش فهمتوني ولا لا؟ مثلا فقط لكم l'âge ممكن ديو 0 1 ولا 1 2 مش معناها انه variable quantitative même si يقراو عدد. اوكي؟ Les variables en fait quantitatives discontinues ou qualitatives ordinales, c'est quasiment la même chose. J'ai quelque chose pour l'exprimer par stade 1, 2, 3, 4 sont par cancer. Est-ce que c'est quantitatif ou discontinu ou qualitatif ordinal? C'est écrit. En tout cas, statistique, c'est un nom précis. Donc, les variables qualitatives ordinales, chaque ouvrage, les variables quantitatives discontinues discrètes. Donc, grosso modo, il nous forme à 3 grands types de variables. Pas mal continu et normal. Pas français affiché. Le normal discontinu discrète. Le normal basic. بقى كده comparaison بعد ما تشوفوا les analyses statistiques plus qualitative nominale فما un sous-groupe اسمه variable dichotomique معناها فيها deux valeurs كهو كما le sexe par exemple masculin féminin ولا par exemple malade oui non ok ماشي كان اكثر من deux valeurs ماهيش dichotomique variable qualitative nominale. D'accord, les variables dichotomiques sont plus utiles en général que les statistiques. Assez plus stable dans les statistiques. Les variables qui sont plus discrètes comme la valeur optimale. Donc en général, par le DIMA, le maximum de variables, surtout les variables importantes, إما quantitative continue, échec, ولا إما dichotomique. كان فما سكور ولا سلايد ولا حاجه
bien sûr مش معناها ما نجموش نستخدموا كل الفاريابل نورمال نجموا اما نحاولوا نحصوا فيهم au maximum. إذا كان سوفون يبدا فما استثناء ولا حاجه تري سوفون نحاولوا نقسموهم دو كاتيجوري كهو مثلا معلش اون فونكسيون دو ليكيب تلقاهم ستة 3 4 مع بعض ستة 1 2 مع بعضهم ولا اما مثلا عندك نيفو ديتود برشا مثلا 4 انواع تاع نيفو ديتود حاول تحسبهم على الفلوس مثلا مليون انالفابيت مع بعضهم ومسلمون مع بعضهم اون فونكسيون بيان سور دو ليكيب ديالك. Donc souvent, on va toujours assumer que les variables ولا اما les variables les variables الاخرين نحاولوا نقصوا فيها مش كاليوم 90% من les variables يتاخذ اي كان فاس تاع ايكيب تاع السيستم يجيو كاليتاتيف اوبتيمال في الاخر راهو ما يصير حتى شيء يصلحوا مش ما يصير حتى شيء اما 90% من les variables في الاخر نشوفوا اللي هما ما يصيرش حاجه كبيره. دونك لازمكم تختاروا لو مينيموم دو variables ديما في اي ايتود معناها لي فاريابل فريمون انتيريسونت ما تحطوش 5000 فاريابل وقت اللي انت عندك حاجه كان 50 فاريابل باغ اكزومبل ما تحطوا كان دي فاريابل اللي هما عندهم علاقه بالوبجيكتيف دو ليتود كان فاريابل عندها حتى علاقه مثلا كان بروفيسيون ما عندها حتى علاقه بالوبجيكتيف دو ليتود زيد باش تحطوها مثلا زيد باش تعطي تحط دي دوني اللي انت بعد مش اوتيليزابل خاصه البروفيسيون مثلا ما je trouve obligatoirement qualitative nominale à plusieurs modalités, plusieurs valeurs. وسعيد ياسر باش من بعد نجم تستخدمها في حتى في اي اناليز ستاتستيك. داكوردو؟ دونك هنا في الاس بي اس اس كي نلقاو تيب دو فاريابل ان فيت يحكيو بلوتو على الفورما تاع الفاريابل. لو فري تيب دو فاريابل نلقاوه بلوتو هنا في ميزور. معناها مثلا باش ناخذوا باش نبداو بالنيميرو. Numéro ou juste numéro de dossier. Donc c'est un type je ne sais numérique ou date. Bon, et puis c'est un nom numérique ou la chaîne ou la date. Ok, le خلين كل ما يهمكمش فيهم pour le moment. Donc numérique معناها عدد. C'est juste le format. Ça ne veut pas dire que la variable est quantitative. D'accord? C'est juste le format sur lequel la variable est affichée. معناها صفر واحد واحد اثنين لازم تكون كاليتاتيف. فهمتوا لي الناس الكل حتى توا ولا؟ باهي دونك نكتبوا نيميريك لارجور معناها قداش من رقم في العدد هذاك مثلا نحبوا 8 7 5 مثلا نعرفوا ما نعرفش انا لي نيميرو دو دوسي فيهم 6 ارقام في ولا 8 ارقام في السبتان هذاك دونك تحط 8 بوزيسيون ديسيمال كان تعرف حاجه بالفاصل قداش منفصل فيها دونك هنا كنخلي هكا معناها عدد في 8 ارقام منهم زوز تحت ورا الفاصل. اوكي دونك 8 هنا 8 2 معناها 6 ارقام قبل وزوز بعد الفاصل. تتكوشها معناها كي تبدا فاريابل كاليتاتيف تكوشيها. En fait هي وي نو كي تكوشيها معناها وي كي ما تكوشيهاش نو. حتى نشوفوا سي اكزاكتومون كيما سكس تنجم تحط سكس ماسكولان كهو تكوشيها ولا ما تكوشيهاش. دونك كي حاجه تكوشيها وما تكوشيهاش سا ريفيان اون فاريابل ديكوتوميك وي نو. باهي دونك تحطوا نيميريك هنا مثلا النمرو نتاع الدوسي ما فيهوش فيرغول دونك ما فماش ديسيمال نحطوا زيرو ونتعداو. دونك هنا مثلا الحاجه اللي فريمون ديما اديفينير هي التيب والمزور. المزور هنا باش نلقاو لي 3 تيب دو فاريابل اللي كنا نحكيو عليهم اما ايشيل كيما قلنا ايشيل معناها كونتيتاتيف كونتينيو ولا اوردينال. اوكي حتى كان تنسيو فما التصويره اوردينال فما اوردر حتى الكلمه بيدا فيها اوردر. Nominal, des catégories indépendantes. On ne voit même pas d'ordre spécifique bien. D'accord? Nominal. Nominal ou échelle. Échelle, il y a une variable quantitative continue. معناها مثلا glycémie. C'est-à-dire que par excellence, une variable quantitative continue. Nominal, c'est une variable catégorielle. Le sexe, voilà, la profession, c'est une variable nominale. Les valeurs, pas moyenne de la profession. Pas ma fréquence, n'est-ce pas moyenne.
اي حاجه لي فاريابل تحسب لهم موين هما لي فاريابل كونتينيو ايشيل معناها سي اون فالور كونتيتاتيف اللي تنجم تحسب لها موين واللي الموين فيها عندها معنى. نومينال مش ما تحسبش موين معناها سي دي كاتيجوري مثلا بروفيسيون. اوكي نومينال كان فيها دو موداليتي كهو كيما سكس ماسكولين فيمينان تحطوها ديكوتوميك ولا اما كي يبدا مالاد وي نو ولا كيما قالت زميلتكم دونك واحد تكوشيها ولا لا اللي هي سا ريفيان وي نو هذه كلهم تولي فاريابل ديكوتوميك. دونك هنا فماش بيان سور حاجه سبيسيال ديكوتوميك خاطر لي ديكوتوميك سون دي فاريابل نومينال. دونك هنا مثلا نيميرو دو دوسي شنو لو نيميرو دو دوسي شنو يجي؟ اسكو نجمو نحسبوا الموين نتاعو ولا لو نيميرو دونك ريتو اللي هو كي تراه عدد سي ان نومبر اما عنده حتى علاقه بفاريابل كونتيتاتيف كونتينيو. اوكي دونك سي ان فيت اون فاريابل نومينال خاطر اللي الدوسي نتاعو 2005 مش خير من اللي 2002 باغ اكزومبل. دونك سي اون فاريابل نومينال فينالمون ما عادش فهمتوني ولا لا؟ دونك مش خاطرها نومرو معناها سي كو سي اون ايشيل. داكوردو بي لاج كيف كيف نخليوه نيميريك علاش خاطر اسهل لنا ديما باش نحطو 0 1 كو باش نحطو نقعدو نكتبو ماسكولين فيمينان واسهل حتى من نكتبو ام و اف. وفي اللي معناها في كل ما ومن بعد اناليز ستاتيستيك احسن حاجه ديما اكتبو 0 1 ولا على ليميت 1 و 2 خير ما تكتب ام و اف. تو بعد ميم سي تنجم تكتب ام و اف اما ديما احسن اكتبها سو فورم دو نيميرو اسهل لكم. دونك هنا في اللاج دونك نخليوها نيميريك. لارجور باش نحطو 1 خاطر ما حاجتناش باكثر وديسيمال 0. علاش 1 قلنا احنا حاجتنا ال 1 هو معناه لارجور احنا باش نختاروا يا 0 يا 1. سامحوني انا غزرت اي سامحوني. دونك باهي في اللاج باش نحطو بيان سور لارجور 3 باش نبداو اوبتيميست شويه. دونك باش نخليوه نيميريك انا جوست جي كونفوندو لي فاريابل. دونك هنا لاج اسهل ان فيت نيميريك باش نحطو لارجور 3 en étant optimiste. منيش باش نحطو ديسيمال وهنا باش نحطو المزور شنو؟ لاج ايشيل ولا اوردينال ولا نومينال. دونك لاج ايشيل نجم نحطو لاج مويان مثلا. باهي لو سكس توا دونك فما كيما قلت لكم نشوفو التيب باش نخليوه نيميريك خاطر باش نكوديو 0 1. لارجور باش نحطو 1 والديسيمال باش نحطو 0. باهي هنا باغ اكزومبل في السكس نجمو نزيدو حاجه اللي هي فالور على خاطر ان فيت 0 و 1 عندهم معناها ماهمش 0 و 1 افكتيفمون. دونك باش نحطو 0 شنو نقصدو بها؟ دونك اون فا ديفينير دي فالور دي ليبيلي دو فالور. دونك اش عملت انا هنا مشينا لسكس هنايا تحت فالور نزلت على 3 بوان وهنا باش اون فا ديفينير لي فالور نتاعنا. نقول لكم بعد علاش. دونك باش نحطو 0 مثلا ماسكولين ولا العكس وتحطو اجوتي ونحطو 1 فيمينا مثلا ونحطو اجوتي. اوكي بعد نحطو اوكي. باهي باش نعاود. دونك هنا بور لو سكس اون فا ديفينير لي فالور دي فالابل كيما قلت اون فا فير لا سيزي 0 و 1 مثلا. داكوردو مي باش من بعد كي باش نعملوا لي ريزولتا وكل شيء نجمو كي يبداو بليزيور فاريابل خاصة كودينيو هكا 0 و 1 ننساو هنا 0 وهنا 1. دونك il vaut mieux définir les valeurs هنايا في التابلو باش نكتبوا 0 1 اسهل لنا. من بعد كي يخرجوا لي ريزولتا ما يكتبلناش 0 1 يكتب لنا ماسكولين فيمينا اسهل لنا خاطر on peut très bien oublier شنو كيفاش كودينا لي فاريابل من الاول. داكوردو دونك باش نعملوا هذا نمشيو فالور تحت فالور ننزلوا على لي 3 بوان هذوما نكتبوا الفالور شنيا باغ اكزومبل 0 هنا
ليبيلي اللي حاجتنا بيه شنو وبعد ننزلوا اجوتي داكوردو اون فوا زدناهم الكل نحطوا اوكي حتى لتو الناس الكل تبع ولا لا سي بون الناس الكل باهي دونك لو سكس كيما قلت لكم حاجه مهمه انه نحطوا دونك لي شوز امبورطونت ا ديتيرميني لي بروبريتي اللي لازمنا اوتوماتيكمون نحطوهم هما لو تيب دو فاريابل et puis mesure هنا شنو باش نحطوا pour le sexe est-ce que donc c'est nominal موافقين الناس الكل niveau d'étude bon niveau d'étude c'est là باش نكوديو 0 1 2 3 donc c'est une variable numérique كان باش نكوديو مش 0 1 2 3 ونحبوا نكتبوا مثلا ان الفابيت بريمير معناها نكتبوا كلمه كامله نحطوا شين شين هنا معناها شين دو كاركتير معناها كتيبه تكست وكاركتير هنا يقول لك قداش من كاركتير قداش تنجم تكتب من كاركتير دونك تنجم تحط 8 10 اوكي اما ننصحكم استخدموا لو مينيموم بوسيبل لي شين خاطر تقعد برشا باش تكتبها تضيع الوقت وفي الاخر في لي زاناليز ستاتستيك باش تحلوا فيها دونك حاولوا ديما تستخدموا بلوتو حاجات نيميريك دونك هنا نيفو ديتود مثلا دونك نيميريك باش نحطوا لارجور par exemple donc 1 on va position décimale 0 ok Résumé. Hein. Résumé. C'est bon. Bien. Donc, c'est kiff pour le niveau d'étude. On va définir normalement les valeurs. Donc, تحطوا مثلا 0 analphabète etc. Ok, مانيش باش نعملوهم الكل باش نربحوا الوقت. متفاهمين؟ Bon. Donc ديما اي حاجه تحطوا اجوتي ومن بعد تحطوا اوكي ها هنا باغ اكزومبل نيفو ديتود شنو هي المزور شنو هو تيب دو فاريابل شنو باش نحطوا هنا اوردينال ب glycémie مثلا donc glycémie bon numérique bien sûr largeur maximum 4 ومع منهم 2 ديسيمال مثلا اوكي دونك نحطوا 4 2 نمشيو وهنا شنو نحطوا المزور ايشيل سي بون الناس الكل هكا فهمتوا ولا لا؟ باهي فما كا بارتيكولي في سيزي دي دوني دونك ساعه قبل الكا بارتيكولي دونك احنا هنا كنا في الفيو دي فاريابل بعد نجمو نمشيو الفيو دو دوني اوكي دونك باش نلقاو لي فاريابل نتاعنا الكل كنا ديفيني متفاهمين ومن بعد باش نبداو باغ اكزومبل هنا نيميرو نحطو نمرو الدوسي نتاع الباسيون لور مثلا نمرو 1 مثال لاج نحطو 45 donc بعد on va juste saisir les données d'accord متفاهمين دونك احنا كنا تو كل اللي خدمناه في الفيو دي فاريابل بعد ما كملنا في الفيو دي فاريابل نمشيو للفيو دي دوني في الفيو دي دوني باش نلقاو لي فاريابل نتاعنا كنا ديفيني هنا الفوق كيما تراو جوست بعد هذوما 1 2 3 هما لي كا اللي احنا باش ندخلوهم داكوردو دونك نيميرو 1 لا جوست تعمروا لي فاريابل وكاو هكاك يكون عندك الباز دو دوني نتاعك معرفتش فهمتوني ولا لا باهي فما ان كا بارتيكولير في سيزي دي دوني اللي يحاولوا تنقصوا منه لو ماكسيموم هو لي كيستيون ا شوا مولتيبل مثلا كيستيون ا شوا مولتيبل وخاصه كيف بيان سور فيهم بليزيور بوسيبيليتي معناها نجم اون ريبونس تكون كوريكت ولا زوز ولا الخمسه يكونوا كوريكت هذيك اخيب حاجه في السيزي دونك ليديال هو انه تقسمهم كيف بدا عندك خمسه مثلا نعرفش انا
اي تقول له مثلا شنو هما لي لوازير نتاعك بارمي هذا تحط له 5 ونجم يكونوا الخمسه لي لوازير نتاعو دونك يفو ميو تحط لوازير 1 وي نو لوازير 2 وي نو وهكاك دونك كي من بعد باش تدخلهم ديما تدخلهم اون فالي كونفيرتير اون بليزيور فاريابل يوليو دونك نومينال ديكوتوميك داكور دونك كيما قلت لكم ديما نحاولوا نرجعوا لي فاريابل اما الفاريابل كونتينيو ايشيك ولا اما فاريابل ديكوتوميك متفاهمين؟ عندكم دي كيستيون حتى نتاو فما اسئله توا باش نحطوا بون نقعدوا في نفس الوحده هذيا باش نحاولوا حاجه اسي فريكونت هي انه ساعات تلقاو يعطيوكم باز دو دوني اكسل وتحبوا تحلوها اس بي اس اس ولا العكس عندكم باز دو دوني اس بي اس اس وتحبوا تسجلوها سو فورما اكسل كيفاش نعملوا دونك باش نشوفوا كيفاش نعملوا دونك نحسبوا انه هذه ديجا باز دو دوني اس بي اس اس داكوردو باش نسجلها سو فورما اكسل سي سامبل راهو كيما اي pour enregistrer n'importe quel fichier في l'ordinateur وتحبوا vous l'enregistrer sous un autre format تمشيو enregistrer sous donc fichier enregistrer sous d'accordo tout simplement تحطوا enregistrer sous ومن بعد هنا باش يجيك enregistrer sous le type donc هنا SPSS هو le type par défaut اما من بعد تنجم تختار fichier donc كان تهبط شويه نلقاو اكسل دونك فما اكسل قديم ولا اكسل جديد دونك فما دو فورما اكسل ان فيت دونك بون باش نحطو فورما اكسل 2007 à 2010 مثلا داكوردو دونك ومن بعد تحط enregistrer نعاود كان انت عندك ان fichier une base de données SPSS وتحب tu la convertis en un fichier Excel كيفاش نعملو donc fichier enregistré sous ومن بعد هنا donc باش نختارو enregistré sous le type نحطو Excel 2007-2010 باش نخليها مثلا sans titre مش مشكلة ونحط enregistré باش نحاول بعدها باش نحل ولا سامحوني peut-être que je l'enregistre على البيرو هكاك أسهل donc باش نحطها على البيرو باش نحطها سو فورما اكسل باش نحلوها دونك انريجستري تمشيو من بعد للبيرو باش تلقاو الفيشي نتاعكم هذايا سون تيتر ريتو دونك هنا الخطر ان فيت ما حطينا حتى فالور اوكي باهي توا العكس نحسبوا اللي عندنا الفيشي هذا اكسل بون مثلا باش نبدلوا فيه شويه توا نحطوا نيفو ديتود مثلا 2 و بون مثلا في سي نحطوا 1 لقيتوا المشكله مثلا كيما كي تبدلوا ساعات لي فورما نتاع لي فاريابل اللي يجيو غالطين دونك باش نحاولوا مثلا نحلوه نفسه هذا الفيشي دونك احنا باش نسكروا الباز دو دوني هذايا باش نحاولوا نحلوا الفيشي اللي احنا توا عملناه اكسل دونك شفنا كيفاش كي عندك فيشي اس بي اس اس اون لونجيستر على اكسل توا كيفاش عندنا باهي نعاودوا اخر مره كيفاش عندك ان فيشي اس بي اس اس تردو اكسل دونك تمشي فيشي enregistrer sous جوست هنا تختار تيب دو فيشي تختار اكسل 2007 à 2010 اوكي داكوردو تحط بعد enregistrer باهي توا العكس عندنا فيشي اكسل باش نردوه فيشي اس بي اس اس باش نحلوه في اس بي اس اس شنو نعملو باش نحلوه دونك نحطو ouvrir données c'est une base de données ومن بعد تشوفوا هنا كيما بكري فما فيشي دو تيب اس بي اس اس باش نلوجو نحطو فيشي دو تيب اكسل نبدلوها فيشي دو تيب اكسل يجينا الفيشي اكسل نتاعنا نحطو ouvrir
بعد نحطوا اوكي ويجينا الفيشي نتاعنا هنا. داكوردو نعاودو. دونك باش نسكرو كان عندنا فيشي اكسل نحبوا نسجلوه في دونك ولا نحلوه في الاس بي اس اس. داكوردو نجيو نحلو اس بي اس اس، ما نجموش نعملوا لوبيراسيون من اكسل بيان سور، نجمو نعملوها كان من اس بي اس اس. داكوردو دونك تمشي تحل اس بي اس اس. اس بي اس اس ان فيت يحل ومعناها ينجم يلوغ ويكري دي فيشي اكسل، اما اكسل ما ينجمش يكري دي فيشي اس بي اس اس. داكوردو دونك خاطر اكسل مستخدم اكثر بيسر. دونك اس بي اس اس تحل اس بي اس اس نتاعك تحطو اوفرير ومن بعد دونك عندك هنا فيشي دو تيب، تبدل لو تيب دو فيشي تحط اكسل ومن بعد تختار الفيشي نتاعك تحط اوفرير اوكي يجيك الفيشي نتاعك يتحل. سمعتش فما كيستيون؟ تحطوا اوفرير دوني، اما تنزل على التصويره هذه ولا كان فما اوفرير ديما دوني. بالنسبه لكم انتم باش تعملوا كان دوني من بعد باش تعملوا سوفت الاخرين كل ديما كي باش حلوا اوفرير دوني. داكوردو الاخرين حاجاتهم معقده اكثر. دونك اخر ما نعم كيفاش يتبدلوا راهم ساعات يوليو هنا كي تمشي فيو دي فاريابل يتبدلوا كومبليتمون. هذاش تقصد انت يتبدلوا راه ولا خاطر يفو لي ريديفينير من الاول. هذاك علاش مع عمركم معناها حاولوا ما تمشيوش وتجيو بيناتهم زوز، خاطر اكسل ما فيه حتى معناها فيشي اكسل نو كونتيان با لي انفورماسيون هذوما ريلاتيف معناها لا ديفينيسيون دي فاريابل. Donc, quand tu تسجل Excel, les informations relatives aux données des variables sont perdues. واش يعمل SPSS وحده يحاول il devine شنو le type de variable au fur et à mesure يشوفهم هكا يحاول il devine. ساعات تطلع صحيحة برشا مرات تطلع غلطة. Donc il faut redéfinir ديما les variables. Donc هذاك علاش كوبي كولي نجمو تعملوا زادا كوبي كولي راهو لي كولون مثلا تعمل هكا كوبي كولي نجمو راهو سي فيزابل. باهي ما عادش فهمتوني حتى توا.